اسعد الله اوقاتكم حبايبي وين ما تكونون. رجعت وياكم بفيديو جديد. اليوم راح اسوي محلبي بالقشطة، سهل وسريع واكيد الاغلبية يعرفوه، بس هذا الفيديو يعني للبنوتات المبتدئات اللي هستوهم دا يتعلمون. فجبت كوبين حليب وخليت عليهم 4 ملعقة أكل سكر، وخلطتهم خليتهم على الطباخ، فتحت النار يعني جواهم. وهنا ذوبت ملعقتين نشا أكل كبار، وشوية مي، تقريبا ربع كوب مي، وخلطتهم بهذا الشكل. وحضرت هنا قشطة، هذا قلاص قشطة. هنا الحليب بدا يفور، خليت عليه هيل وخلطته. وبعد ما خلطته ضفت عليه النشا تدريجيا مع التحريك المستمر حتى لا يتكتل ويصير هيجي كتل، يصير ناعم. وهنا ورا ما خلطت النشا وثخن عندي المحلبي، خليت قلاص القشطة هياته، خليته وراح اخلطه الى ان يذوب القشطة تماما. اذا ما تحبون طعم الهيل ممكن تحطون فانيلا براحتكم، بس احنا نحب طعم الهيل. وهنا راح اخليه الى ان يغلي مثل ما تشوفون، وراح اقدمه بكاسات التقديم، وراح ازينه بالفستق الحلبي. وصحتين وعافية، ما ياخذ منكم غير بس 5 دقايق. حبايبي لا تنسون الاشتراك وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل شيء جديد، واهم شيء اللايك حتى يوصل الفيديو لاكبر عدد ممكن من الناس. واتمنى تدعموني، ترى يا جماعة اللايك ببلاش، فما يأثر عليكم إذا خليتوا لايك. إن شاء الله أشوفكم بفيديو جديد ووصفات وفيديوهات جديدة إن شاء الله تعجبكم. في أمان الله.